بغيتي تعرف واش اللي معاك بنت الأصل اللي تسند عليها كتافك، ولا غير ممثلة بارعة طامعة في جيبك وسارحة لك الغنم؟ السر الكبير هو إن المعادن الحقيقية ما كبانش في وقت الضحك والنشاط، بل كبان في وقت الضيق والحزم. كاينين اختبارات سيكولوجية قاصحة كتعري المستور وتوريك مع من كتهضر قبل ما يفوت الفوت. تابع الحساب دابا باش ما تبقاش نية وتعرف كيفاش تفرز الذهب من النحاس، حيت هاد السم غينقذك من ضياع العمر. ثلاثة اختبارات قاصحة لتعرية الولاء الحقيقي. اختبار لا القاطعة، جرب ترفض ليها شي طلب تافه أو شي خروجة وشوف رد الفعل. واش غتقبل بمرونة وتحترم قرارك، ولا غتبدا الابتزاز العاطفي والنكاد باش تلويلك يدك؟ اللي ما كتحترمش لا ديالك في الصغير غتبيعك في الكبير. واش باغي تبقى خاتم في يد اللي سوا وما يسواش؟ اختبار النزول من القمة، مثل باللي عندك أزمة مادية عابرة، أو باللي طحتي في مشكل كبير محتاج الصبر والوقوف بجنبك بلا مقابل. هنا كيبانوا الهربات اللي كتبقى معاك وانت حافي، هي اللي تستاهل تكون معاك وانت فوق العود. واش كرامتك رخيصة لهاد الدرجة باش تشري حب مزيف بفلوسك؟ اختبار السر والحدود، عطيها سر بسيط ووصيها ما يخرجش، أو حط ليها خط أحمر في التعامل مع شي حد. إلا لقيتيها اختراقات الحدود أو عودة السر، عرف باللي الولاء عندها كلمة ما عندهاش معنى. اللي خانت الأمانة في البسيط تخونك في الغليظ. واش باغي تبقى ضحية ديال الغدر وانت كتشوف؟ هذه هي مغربية الحرة. الراجل كيشوف بالعين ديال الصقر وما كيخليش العاطفة تعمي على الحقيقة. اللي قلبو رطيطب كيبقى ديما صيد سهل، واللي قلبو قاصح كيعيش ملك. الصمتة كدور وتلاح. واش بغيتي نوجد ليك هاد الاختبارات في فيديو reel ناري بلقطات سينمائية وصوت يزلزل القلوب؟